السلام عليكم حبيباتي وصحة فطوركم، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وتكونوا غاية وانتم تتفرجوا في هذا الفيديو. الجولة تاعنا تاع نهار اليوم هي غادي تكون الجزء الثاني من الجولة اللي درتها لكم تاع العباءات والملايات عند محل جوليا كوين عباية. اليوم ديتكم عند deuxième magasin تاعه اللي جاي. شوفوا شفتوا الحانوت الاول غير في الدورة تحت موضع حجاب اسماعيل تلقوا deuxième magasin تاعه. المحل هذا عنده جلاليب deux pièces، جلابه une seule pièce، القفاطن، تلقوا تاني عنده العباءات، تلقوا عنده البدعيات. المهم كل خير راه كاين في المحل. نروحوا تشوفوا وين رانا. راكم تشوفوا هنايا رانا في ال rond-point تاع بلاص روكس، مدينة جديدة، ولاية وهران. هيا لهنايا شوفوا تلقوا هنايا موضع حجاب اسماعيل، هو جاي نيشان تحت موضع حجاب اسماعيل وين تلقوا هاد les mannequins. toujours على بالي هاد الطريق كاع تفوتوا عليها تلقوا les mannequins تاع جلاليب. هذا هو المحل. شوفوا تلقوا الدرج اللي طلع عند موضع حجاب اسماعيل هو محل جوليا كوين الزاوج. تهودوا الدرج تحته. المحل عنده خدمة توصيل ل 58 ولاية، و même تاني راه جايب لكم ان شاء الله collection جديدة نتاع تصديره تاع العرايس مورا العيد. المهم نبدا لكم بالموديل الاول، هذيك تاع الملايه، هذيك راه دايرها promotion راها 400 الف. وكاين تاني هاد les modèles تاع الجلاليب هنا كاع راهم 450 الف. باينة بلي فيهم les motifs يتبدلوا، فيهم les couleurs وفيهم تاني les tailles. ولا تحوس على جلابه ثقيلة وجلابه هميه تاني تلقاهم disponibles عندهم. كاين تاني هاد الموديل هنايا تاع التنبات راه 780 الف، تاني فيه les motifs خير الله وفيه تاني les couleurs. وتلقوا تاني même الحانوت الزاوج هذا تاعهم فيه العباءات، فيه الملايات تاني كاع les modèles، تلقوا تاع les jeunes filles، تلقوا تاع الكبارات، فيه تاني البرانيس الثقال تاع التصديره، فيه les capes، تلقوا فيه كل خير. bon نروحوا لهذا الموديل هنايا. عندكم هذا الموديل هنايا راه 1,700,000. ها voilà ما شاء الله تعمر من فوق لتحت، خدمة حره، même تاني qualité تاع tissu ما شاء الله. نروحوا لل deuxième modèle هذا نتاع deux pièces. هذه جلابه deux pièces اللي راها tendance. شوفوا التحتية تاعها تجي transparente، تجي محلولة في les côtés، تما كما نقولوا تلبسيها غير وحدها في العيد ما تزيدي معاها والو. هذا الموديل هنا راه 1,900,000. bon راه عندهم بزاف les motifs. دوك حنا شغل حانوت كان فيه الغاشي وكما قال لك لضيق الوقت ما نجموش نوريكم كاع les modèles. المهم تعمر حر وخدمه 100% تاع اليد. كاين تاني شوفوا لي هادو تاني زوج جلاليب، هاد les modèles راهم 1,800,000، تاني خدمة تاع الحر. كاين الموديل اللي مليح فيه الزواق، هذيك الفيغ فيه الزواق تاع المعلم تاني من الفوق للتحت، تعمر تاع اليد. même تاني هاد ال bleu تاني تلقوا فيها les motifs و les couleurs يتبدلوها. ولا شوفوا لي زواق المعلم باليد، même تاني qualité تاع tissu ما شاء الله. كيما قلت لكم même تاني جلابه اي حاجة في الحانوت فيها خدمة توصيل جميع ولايات الجزائر. نروحو تاني لهذا الموديل تاع الجلابه هذا في ال rose bonbon، même la couleur شابه ولا جاية فيها شوفوا جاية معمره بال noir. هذا الموديل راه 1,700,000. المهم جدد معنا رحب بكم، نقول لكم مرحبا بكم في عائلة الباهيه. ما تنسونيش بالاشتراك وتفعيل زر الجرس توصلكم اي جديد نحطه. ونرحب بكاع حبيباتي الغاليات، نقول لكم ما تنسونيش بال j'aime وال commentaire وال partage. نروحوا شوية للقفاطن، القفاطن تاع كاين اللي بغاو يلبسوا عرايس، يبغوا يلبسوا قفطان في العيد، كاين اللي عندهم خطبه مور العيد، الخاتم، عرضة. المهم راكم تشوفوا هاد les modèles هنايا راهم 2,300,000، خدمة باليد 100% qualité ما شاء الله. même تاني la finition سفيفة تعمر ما شاء الله. غير سمحوا لي les modèles كانوا شوية بعاد شغل ما نجمش نقرب لكم اكثر من هكا. شوفوا لي تاني هاد الموديل تاني ليه tendance. هاد الموديل شوفوا جاي style فيه ال col طالع. هذا الموديل هنايا راه 1,500,000، تاني تلقوا فيه les couleurs وفيه الفتله كاع بال doré. ونروحوا لهذا الموديل اللي راه tendance، هذا يجي الظهر تاعه معمر. هذا الموديل هنا راه 2,200,000. شوفوا لي كاع جاي chargé، شوفوا لي الحزامات تاعه، شوفوا الظهر تاعه كي جاي مخدوم. هذا الموديل تاني راه فيه les couleurs ما شاء الله، سما اي couleur ما تجيكمش في راسكم تلقوها disponible. وهذا الموديل راه 1,700,000، تاني فيه هذا في les modèles جدد. شوفوا بيه بالحزامه تاعه جاي تاني فيه تعمر تاع اليد، العقاد باليد، même تاني qualité تاع tissu ما شاء الله. المهم حبيباتي، خليكم تفرجوا الفيديو الاخير. وكما قلت لكم المحل ان شاء الله بعد العيد نعاود ندير لكم جولة عنده، غادي يجيب البلايز القفاطن. المهم راه كاين تاني عباءات جدد تاني مور العيد spécial للعرايس، les capes، البرانيس. انتوما ما عليكم غير تابونوا القناة وتابونوا تاني تيك توك والانستغرام تاعي، ان شاء الله غادي نزيد ندير لكم جديد عندهم مور العيد. وكما قلت لكم المحل تتوفر فيه خدمة توصيل جميع الولايات الوطن. نخليكم حبيباتي، نقول لكم تهلاو في رواحكم، صحة سحوركم، ما تنسوش بارطاجوا la chaîne، بارطاجوا الانستغرام والتيك توك تاعي، وتهلاو في رواحكم، ونتلاقاو ان شاء الله في جولات جديدة. سلام.